بشير يحيوي فلاح بالوثائق، 500 نعجة و300 علوش للتربية. جيت السيد احمد ندوه السيد الكاتب العام موجود لهنا، تمشي للرئيس، تمشي للنقابه نتاع القصر، شتلقى ناخذ في 5 شكاير، وسيد احمد موجود على عين المكان باش ما يغربش. جيتوا 10 مرات لهنا، هبط لي بعث لي سيد مندوب الفلاحة رئيس مصلحة الانتاج الحيواني والنباتي. واضح ولا لا؟ عين ولا عين المكان تربيه العلاليش والغنم الموجود. اش ناخذ؟ نمشي لسي محسن اللي هو عضو في الاتحاد المحلي نتاع الكسر، تاخذ 5 شكاير، بينما هو والاعضاء نتاعو فيهم اللي ما عندوش حتى نعجة، اللي تجي الكمية الزايدة اللي تجي في راس الشهر ياخذ منها 20 بالاسم عند اسيا السعيدي. واضحة، اسيا السعيدي موظفة في وزارة التربية. تجي السيد كاتب العام لهنا شو يقول لك؟ يقول لك انا مش من مشمولاتي، هاو تنادوها على عين المكان، تنادي حتى زوز السكرتيرات والعساس الموجود. اش يقول لي؟ بالحرف الواحد، ما كل يوم ذي حق، انا ما يهمنيش شكون سرق ولا ما سرقش، انا نحاسبه. يا ولدي انت اش تخدم لهنا؟ انت الكاتب العام اللي تحكم في المجموعة كاملة؟ لا، يقول لي ايه، اما معشيني صاحب قرار. يقول كيما صاحب قرار علاش قاعد؟ يقول لك انا ما عنديش النفوذ على السيارة ولا على الامور المالية. الفلاح اللي يجي تعرف يعملوا له؟ يجيك من اخر العريش يبعث له bon من الكسر، وين ما يحطوش الكسر عند اسيا سعيدي، لا يبعثوا نتاع تليجاني نتاع سي محسن في اخر ليلة، يبعثوا بالبطاح تلقى الحانوت مسكر، الحانوت مسكر، يرجع بالبطاح ويبيع الشكاره هذاك، يقطعوا ال bon، لانه شو يعمل له؟ عنده حق في الشكاره، يقول له رايب 10000، الفلاح مسكين تلقاه يجري على معزة ولا نعجة قريب له، يبعثوا الحانوت مسكر باش كي يمشي اليوم غدوه ما عادش يرجع، مشيتش الشكاره تبعها، تجي انت لسي الازهر بن عاسي ولا سي محسن، سي محسن موظف على البلدية، وعندي الدليل القطع، سواء بالوثائق سواء نتحمل مسؤوليتي امام القانون. هو موظف في البلدية يخلص ب 400 462,000، تلقى عمارة على الثاني والكره، التليفون 24 على 24، معناتها PTG. ايش معناتها؟ معناتها النخاله تبعت تحت الحيط. واضحين؟ والنخاله مع كامل احتراماتي من غير لا نسيسها كنقابات وكاتحاد، هو مسيس من هرم السلطة ونتحمل في مسؤولية الوزير الفلاح، لانه الاتحاد مسيس. تعرف معناتها مسيس؟ وراسخه عليه روس، وانا نعطيك اللي فيه ولد عمتي في مكتب النهضة ونتحمل مسؤوليتي، اسمه عبد السلام يحيوي، واضح اللي هو في حركة النهضة، ونحمل مسؤوليتي في كلامي، وراه ولد عمتي مش جاي نرمي في الهروب، تمشي يقول لك هات حاجتك ب 20 طرناطه تفضل، هات سوارد نمدهم لك، ونتحمل مسؤوليتي راه. نحمل مسؤولية الوزير الفلاح والسيد الوالي، انا 9 مرات نمشي له ونبقى من الصباح لليل ما يقابلنيش، بعثني السيد معتمد بتاع الكسر. انت ايش تعمل انت لهنا؟ انت ايش تعمل؟ تمشي المعتمد الكسر يقول لك هذا مكتب منتخب، شكون تخدم؟ شكون تخدم؟ مؤتمرات شكون يتخدم فيها؟ تخش تلقى 4 من الناس، فلان وزيد وعمار، انت راه تجيب لك 10 شكاير نخاله وانت ما عندكش، البقر هو ياخذ النخاله، هو منخرطين، المنخرطين مع كامل احتراماتي هما 14000، كي نحسبهم عملية حسابيه، منخرطين برك. منخرطين، ونعطيك ثم اللي عنده كرني وهو ما عندوش غنم. هي العباد ثم سامي ميت وهي فلاح. انا نعطيك راهو ونتحمل مسؤوليتي، وتحب الارشيف نكشفوه. ما ثم المتق موته ونقيد تلقاه في النقابة عامل كرني باسمه، واحدة في اسم داداه وخاله وولد عمه كذاك، تجي القائمة تدخل للنيابه المعينة تلقى فيها 40 واحد في شكارتين، هذاك 80 يبيعهم هو ب 400000، معناتها 1600 في الشهر، 1600000. مهندس هو الساعة حسب اعتقادي الشخصي يلزمها يقطعها قطع، كل انسان متحمل وظيفة يمنع عليه منعا بات تحمل المسؤولية في الاتحاد.